السلام عليكم الخوت، نتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير. مرحبا بكم في فيديو جديد. اليوم ان شاء الله غندير لكم فيديو من هذه الشركة هذه كنكاريكي فيها طريبيا. دابا انا في اوسطا وغادي نسكاريكي في واحد الفيرما كاينه في كوني، ومن تما ان شاء الله غادي نطلع للدار الا داز كلشي بخير. دابا هاد ال charge هذا كنشارجي راسي. شحال من واحد شاف عندي لحت واحد النهار في story في الانستغرام وسولوني قال لي كيف كدير ال charge. هو ال charge شوية فيه صعيب. دابا المشكلة الشركة هادي، هاد ال charge بالضبط هذا ما خاصكش تغلط فيه، الا غلطتي فيه ما كيخويوش لك. الا بغيتي تخوي كيخاصك تبقى تسنى شي وحدين يجيو من طورينو، عاد في ديك الساعة كيخويو لك. غادي نزيد واحد شوية لقدام. مرة كيخاصني ندير contrôle. وفي هذا الفيديو ان شاء الله، المهم هاد ال charge هذا كيبغي فيديو ديالو لراسو كيفاش المهم غنوريكم شوية من الحياة ديال الشيفور. كتدخل فيه واحد شوية ديال القراية، كيخاصك تحضي مع. دابا في الاول كتشارجي غير واحد غير شي حاجة، غير شي بركة، ومن بعد كتمشي كتعبر. المهم انايا كيدير الماء ما عندي ما ندير، زيرت تعييت. من بعد كتمشي كتعبر وكتشوف شنو هو ناقصك، عاد باش ديك الساعة كترجع تزيد. وملي كترجع تزيد حتى هي خصك دير لها حسابات شوية. المهم غنحاول نديماري نزيد شوية قدام. وفي هذا الفيديو هذا ان شاء الله بغيت نوريكم المال من الداخل. شحال من واحد كيسولني عليها، كيقول لي كيف دايرة السوقان، كيف دايرة في الخدمة. صراحة هذا الفيديو هذا عليها هي غير دابا انا في واحد في هذا الكاريكو هذا وعندي الوقت تقريبا، هاي دابا نص ساعة باش واقف انا دابا. كيدي واحد شوية الوقت، وقيلا المرة الاولى شي 35 دقيقة، وعاد باش ملي ترجع تزيد يمكن شي ربع ساعة. المهم غنرجع نشوف راسي واش زدت مزيان. غنحاول نزرب دغيا باش كاع ما نطول عليكم الفيديو، واخا كاينين شي دراري باللي راه باغي الفيديو يطوال، ولكن كنحاول ندير خاطر لكلشي. دابا انايا كنحاول نشارجي قدام، بلاتي انا غنوريكم. انا كنحاول نشارجي قدام ولكن السلعة راها كتدفع. دابا انا في الاول شارجي غير بحال هكا، ولكن السلعة راه كتدفع حتى اللور. دابا نحاول نشارجي غير شوية هنا تما وديك الساعة، حيت اللور غادي تبريسا ليا بزاف الا شارجيت اللور. كنحاول نشارجي غير نص لقدامي وديك الساعة دابا باش كتقاد ليا. المهم غنحاول نوريكم المال اللي عندي هنا، غنوري لكم دغيا. عندي انا تيجيكس، غنحاول نوريكم هذاك الشيء. المهم غنوريكم من A حتى Z، واخا تكون شي حاجة بايخة ما كاينش مشكل، المهم كلشي يعرف شنو هو كاين. هادي ملي كنهز الفاسكا شحال من مرة شفتوني كنسكاريكي بها. عندي هنايا هاد الصنيديقه هنا كنحط فيها الحوايج، داكشي اللي عندي كنحط فيها السبرديلات الجيلي. الكاميو عندي شوية مكرفس دابا، راه الاربعة. المهم السيرباطويو ديال المازوت، AdBlue، الروبيني. دابا تغسل مويعناتك تما ملي كتعمر الروبيني. الله كنسمعها كتصوني وقيلا غتكون سالات. المهم هادشي راه باين. عندك هنايا بلاصة الجاج ملي كتسد وكتحل الكاميو، l'écran ديالك، الكليمه شحال من واحد كيسولني عليها. الكليمه راه كتخدم واخا يكون الكاميو ساكت. المهم هادي راه عارفين كاع الشوافريه، ولكن كاين اللي يلاه داخل ال domaine وما عارف. انا منهم ما كنتش عارفه الكليمه كتخدم واخا الكاميو ساكت. كتكون ال clé USB حتى هو كيخدم واخا الكاميو ساكت، حيت فيه جوج باتريات. هذا ضروري ما تكونوا قريتو على الراديو. المهم هنايا فيها المجوره، كاين المجر الاول، المجر الثاني، المجر الثالث. كنحط الماكلة ديال المواعن. كاين عاوتاني هاد المجوره هنايا اللي بلا بيبان، كنحط الفوطه ديالي، شيشة السنان، الفاكتورات. المهم عندي عاوتاني هنايا الناموسيه. شحال من واحد كيقول لي عاوتاني، حيت ملي كندير الفيديو دابا كنتفكر الاسئلة ديالكم في الانستغرام. واحد الدري تا هو يلاه بدا مع واحد الشركة وقال لي واش المضربه، هاد المضربه هادي واش كيشريها هو ولا كاينه في الكاميو؟ قلت له ودي راها déjà كاينه في الكاميو. المهم هنا فين كنعس، هنا عندي الفريغو، كتزيد الدرجة اللي بغيتي، كتنقص كتزيد. حاط فيه هنايا ماكلتي، خاصك تحضي معاه مرة مرة كينقص، خاصك تطفيه وتشعلو. المهم عندي انا، اما الاخرين ما عرفتش. هنايا كاين télécommande الا بغيتي تكون ناعس وبغيتي تتحكم في الكاميو. بحال هنايا ملي كتبغي تتحكم في الكليمه، كتشوف المكانة شحال عندك. الا بغيتي تسد الكاميو وتحلو، بغيتي تطلع الجاج تهبط الجاج، تشعل الضواو، المهم تقريبا كلشي كدير داكشي الاساسي اللي عندك اللي محتاجو راه غديرو من ال télécommande. عندي عاوتاني هنايا ال USB هنايا الا بغيتي تشارجي تليفونك. بالنسبة لل prise، بحال مثلا ال prise العادي ديال الحيط راه ما كاينش في الرموكات، انت كتشري واحد l'inverteur. من بعد اللي بغى ياخذو راه يصيفط ليا في الانستغرام، نصيفط ليه في امازون ياخذ l'inverteur. راه المهم ساوي شوية الثمن الا بغيتي تاخذ شي حاجة مزيانه باش كاع ما تفرقع لك. كتخدم فيه التلفازه، كتخدم فيه ال play، الفران، اي حاجة بغيتي. المهم بالنسبة للناموسيه الفوق هنا حاط حوايجي، غنوريكم هنايا غير الفران. الفران هنايا كطيب به، كتسخن به الماكلة ديالك، وحتى هو كاين تما في القنت لها الفوق كاين télécommande الا بغيتي الا كان الشيفور ثاني باغي يحل تا هو الجاج ولا باغي يسدو. عندي هنايا البولات، الضواو هنايا الا كنتي مريح بغيتي تقرا هنا كتحط الحوايج ديالك تما، كتحط الكتوبه ديالك بحال انا حاط تما القران. المهم كنحاول ندور على الكاميو ونشوف شنو هو اللي كاين هنا باش نقول لكم. كاين عاوتاني بغيتي تحط شي حاجة هنايا تبقى مخبيه. عندك هنايا المجوره لتحت. المهم حاط فيهم انا هنايا التبقشيشه، الحوايج ديالي، التمر ولا الفانيد ولا اي حاجة. الله. المهم هاد النونوس هذا شحال من واحد كيقول لي علاش حاطو، غا كنحطو صافي تما. تقريبا هادشي اللي كاين. ال frein à main كاين هنايا، الفولفو عندها ال frein à main تما بال bouton. ان شاء الله من بعد غادي نصور لكم الفولفو حتى هي وغادي نقول لكم الراي ديالي بيناتهم بجوج. المهم انا كنفضل المان بحكم انها في الطلعة مزيانه، في ال rallentatore هذا تا هو مزيان، عندها ال frein تا هو مزيان. الفولفو هي مريحه، عندها ال coussin ما كتحسش بالطريق، الظهر ديالك كيكون بخير. غير هي كتيري شوية في الطلعة، كتيري شوية ناقص في الهبطه، ال rallentatore الا كتمشارجي ما كتحبسش لك. هذه انا عند تجربه. كاين اللي كيفضل الفولفو، كاين اللي كيفضل المان. انا كنقول لكم شنو هو كاين. كاين اللي غيقول لي لا انت ما كتفهم والو، ودي انا راه ما كنفهم حتى شي حاجة، انا يلاه بادي وكنبارطاجي معكم داكشي اللي عارف. نطلعوا على الكاريكو. دابا الخوت الا كنتو لاحظتوا راه كنت قطعت الفيديو، مشيت تعبرت وجيت لقيت بلي راه ناقصاني مازال شي حاجة زدتها. مع الله مني نشارجي ما نكونش fuori peso. كيف قلت لكم كنحاول نشارجي القدام باش الضغط على اللور يكون شوية ناقص. هو راه اصلا مع الطريق راه غادي يتسرح كلشي. الله. بالنسبة لل charge انا غنوريكم دغيا بخلاصه باش تعيشوا معنا شنو هو شوية من الشيفور كيفاش كيدوز النهار ديالو. حتى بعض المرات راه الشيفور راه ماشي غير السوقان كتوصل السلعة، لا راه منك بعض المرات كتشارجي، منك مسؤول على السلعة. السلعة الا وصلت غير موسخه مواليها مغبره راه كيلصقوها في الشيفور. المهم ملي كتدخل على الشركة كيعطوك السوار ديال هاد البلاصة هادي. المهم هذا هو ال charge. كتقرا هنايا كدير في الاول 850 scatti بحال قلتي واحد الوحدة واحدة اخرى كيعبروا بهاد الماكينة هادي صافي. ومن بعد كتمشي كتعبر، ملي كترجع عاوتاني كتشوف شحال ناقصك وكتعبر. بحال مثلا ناقصني 30 quintali كندير 90 scatti، فهمتي اخويا؟ دابا كتشوف شحال ناقصين هنايا في ال quintali وكتضربها هنايا في scatti. ودابا المشكل ديال ال charge هذا ال responsable ديالهم حقا خدامين في شركة في طورينو، الا كنتي زايد واحد شوية كتبقى تسنى فيهم حتى يساليو هما خدمتهم في طورينو مع الخمسة العشية عاد باش يجيو عندك هما. يعني دابا انا شارجيت غا زايد واحد شوية غتبقى تسنى فيهم، غتبقى ناشر هنايا رجليك. تقريبا راه وريتكم كلشي. المهم هادي هنايا ملي كتكون مغبر كتصوت بالبرد. والله ما عرفتش شنو غنوريكم عاوتاني في هاد الرموكه. تقريبا وريتكم كلشي الخوت. السنيدقات راه وريتكم لكم، عندي حتى الصندوقه في الجهة اخرى حتى هي. بالنسبة لهنايا الطابيات ما باغيش نشريهم حيت هنايا من هنايا شهر 9 هاد المان هذا غادي يتباع تقريبا. الشركة هذا غتبيع هاد المان هذا واخا ما ضربش kilométrage بزاف، ضارب غا 394,000. يعني الشركة عندنا ملي كتوصل ل 400,000 كيلومتر كتبيع الكامل، كتخلي ديما عندها الجديد. المهم هما كيدخلوا جوج انواع، يا اما الفولفو ولا المان. دابا انا ما عرفتش راسي شنو غناخذ من بعد، حيت ما يمكنش تشرط عليهم تقول لهم المان ولا الفولفو. هذه هي الحاجة الوحيدة اللي ما تقدرش تختارها في هاد الشركة هادي. تقدر تقول لهم بغيت الفولفو يديروك في بالهم ولا شي حاجة، ولكن كتقول صافي اللي جات مرحبا. دابا انا خايف نشري دوك الطابيات ديال الجلدة كيكونوا بحال مثلا في الصهد، ملي كتطلق ال clim كيشد فيهم البرد، ما كتحسش فيه، رجليك كيبردوا. وفي البرد كذلك نفس الشيء، كتطلق الصهد في ال clim كتطلق السخونيه ومن بعد كيسخنوا، يعني الكاميو عندك كيسخن وكيكونوا مزيانين. ولكن لحد الساعة دابا غير الطابيات راني منقيه مهلي فيه كلشي، كنطلع فيه حفيان، راه تقريبا بحال البيت عندي في الدار. دابا غير حيت كنشارجي على غفلة خصني مازال نضرب به البرد، عاد باش ديك الساعة نتحرك. الشتا وصلت للفوق، خاصني نزيد شوية قدام. هو راه غير frein واحد، غضرب واحد ال frein، ضرب شي frein قاصح راه غادي يعني السلعة غادي تشتت. اللهم كتقول صافي زيد شوية قدام. دابا انا خوت دابا كنشارجي وكندير ال pause ديالي. دابا انا غا واقف ما كندير حتى شي حاجة باش قبل ما نضيع الوقت. مع وصلت لهاد الشركة هادي صاكت 4 السوايع ونص صافي. انايا لداخل هنايا عمرت ليا براد ديال اتاي، كليت غسلت مي عناتي كلشي. انا غا واقف ما كندير حتى شي حاجة. كاين اللي كيبغي يدير المارتيليتي هنايا حتى كيخرج عاد باش كيدير pause ديالو، كل واحد وشنو هو كيبغي. انا غير باش بلا ما نضيعوا الوقت وصافي، بحكم اني اليوم غندخل للدار صافي. اللهم كنقول اليوم ندخل للدار بكري. المهم بانت ليا سكتات، نمشي نطلعوا عليها واش سالاو. المهم هي تما راه حبسات، ولكن المهم تاكد من هنايا ننزق غادي والسلعه هابطة. 200 صافي 200. والله الا غامرت على الله، على الله يكون بعدا الا ما يكون ناقص ترجع تزيد. دابا ديال المرة الثانية اللي كنزيد فيها ما كاينش مشكل، دير الثالثة والرابعة، المهم ما يكونش زايد. الا كان زايد الجب ما تخرجك من هنايا. الله على بركة الله. دابا الدراري لاحظوها فيا في الفيديوهات اللي فاتوا، ملي كنبغي نطلع في الرموكه كنقول حا الله، كيقول لي الدراري مالك واش عيان ولا شي حاجة، كنقول لهم اودي راه غا ولفت، راه غا كنذكر الله وصافي ملي كنطلع. قاعدة خصني نحيدها، كتبان بحال شي واحد شارف. المهم غنمشي نطلع الميزان، ولكن ملي غنطلع الميزان غنحيد الكاميرا حيت غنمشي عندهم لوفيتش ونشوف شحال انا كاين. كندير pause ديالي. نسيت ال pause ديالي. والله ما عرفتش واش نزيد 3 دقائق ولا بلاش، ولا صافي نمشي نشرب قهوة كاع انايا. دابا نتسنى، خصني بغيت ندير ربع ساعة باش مني نوصل عند ال client ونبغي نطلع للدار غندخل في الساعة 10، وقلت صافي اللهم ندير ربع ساعة ومن بعد حتى نبغي نتغدى وغندير نص ساعة صافي، وديك الساعة نقدر ندخل في 10. المهم الدراري اللي يلاه داخلين عندي وهذا أول فيديو عندهم، راه الدرس هذا راه déjà شرحته، راه إلا رجعتو عندي الفيديوهات اللي قبل غتفهموني علاش داوي. هاد الشركة دايرة كاينة في الداخل ديال أوسطا. الصراحة هاد أوسطا ديك كيعجبوني الجبال ديالها كيسطيوني. صحاب الباشيه دياش بدلت الباشيه حيت كتبقى منشور، هي الصراحة راه مزيانه كتبقى مرتاح، ولكن ما عرفتش، انا كنفضل الفاسكا بحال هكا وصافي، مع كتدخل مع كتشارجي كتزيد بحالها. من بعد ان شاء الله نمشي نشرب قهوة تما، عاد بديك الساعة نشد الطريق. عندي واحد 3 السوايع باش نوصل عند ال client الاخر، وعندي ما بين ال client والدار عندي واحد ساعة المكانة. كان واحد الدري collègue ديالي خدام معايا في نفس الشركه، كان غادي هنايا زربان، ها هو يضرب الدودانه ويضرب بها ال réservoir، عوجو واحد شويه. اول مرة فاش غنجي لهاد الشركة كنت سولته ويقول لي حضي معاها، قال لي حضي مع الدودانه راه قاصحة شويه. ضربات لي ال réservoir، ولكن كاينين شي دانوات اللي كيديرهم الواحد ما الشركة كتخلصهم عليه، ولكن الا كان شي دانو معيق، شي دانو اللي ديما كل مرة داير لهم كتساطات، كل مرة ضارب لهم شي حاجه، راه كيعطوك تخلص. كيف بحال مثلا مرة في شحال ما كيعطوكش تخلص. كنت في البداية ديالي ضربت واحد الباره، راه وريتها لكم ديال rimorchio، وريتها لكم في الفيديوهات اللي فات. الشركة ما عطاتنيش نخلص، ولكن الا بقيت نعيق عليها تقول لي اجي خلص، نبقاو مقابلينك غير نتايا. نكبروا الدورة شوية، شو كبرنا الدورة وال rimorchio جا لاصق مع الحديدة. المهم الخوت دابا وصلت اللحظة الحاسمه، غنمشيو نعرفوا شحال دابا ديال ال peso، على الله نكون ناقص وما نكونش زايد. انا خوتي يلاه دابا جيت من عنده، قال لي ناقصينك 13، ولكن غنحاول نشارجي غير 10 ونحيد بحالي، غنشارجي وغنغطي. الكاميرا يلاه صونات ليا دابا بقات فيها 6%، على الله تنسى دغيا هذا باش يطفى. غنحاول نزرب. المهم دابا راك شفتوا معايا الخوت، دابا هذا غير شوية من ال charge اللي كيدوز عند الشيفور، ولكن بال détail من بعد غنوريكم كيفاش كندير calculatrice. المهم غير باش دوزوا معايا الوقت وصافي، يعني راه ماشي ما تقدر يكون في حال ال client في شي بلاصة اخرى ضروري، غير باش نبارطاجي معكم حياتنا كيفاش كدوزو صافي، ماشي غير السوقان، ماشي غير معيور مع الطوموبيلات، ماشي غير سد وحل. كاين شوية القراية وعاد باش هذه وحده من بزاف، كاينين شي شركات اخرين عاوتاني نفس ال plan. كاين عاوتاني واحد الشركة واحدة اخرى كنشارجي الرملة بهذه الطريقة هذه. المهم غنحاول نلصق شوية على الترطوار، نحاول نجي الوسط، غندير الربع ساعة ديالي حيت باش غادي نزيدو غنغطي. خصني شوية، لا مازال خصني نزيد القدام. صافي هي هذيك عبار. الله راه قال لي ديال هادشي كوين، قال لي 13 كي غنشارجي لي غادي هادشي، قال لي باش يخرج ب 46000. الا شارجيت لي غير 14 ما يخلينيش نخرج، اللهم نشارجي غادي هادشي. الله راه ديال هادشي هنا trenta scatti. الله راه غندير هذيك اللعيبة ديال trenta، شتي كيفاش الخوت بحال هكا. دابا هادي اول مرة سولت على غير واحد الدري خدام معايا، والله حتى دابا مني سولته قال لي انا ما عارفش. Allora 30 scatti 10 quintali، كنتاكد اخوت ما قادش على. المهم conferma pesata apertura bon. دابا صافي غادي نتسنى غير باش charge دابا، من بعد غنمشي نسورت الباب، غنتاكد بلي راه تسدات، غنسورت الباب وغنسد التيلوني وغنمشي نتعبر ونمشي بحالي نخرج. هاي غادا عاوتاني الدراري تكب. صراحة اوسط دابا الجبال ما كيبانوش من هنا، كاين الشجر مدرقين، صراحة كيعجبوني بحال هكا الجبال. شاخوت واعرين. تحية للدراري اللي ساكنين في اوسطا، راه تقريبا نهضر مع شي وحدين كنبغي ناخذ معاهم شي قهوة، ولكن كيكونوا هما يا اما خدامين ولا انا ما كاينش، نهار اللي كنجي انا ما كاينينش. المهم باقي ما تاحتش فرصة، ان شاء الله شي نهار غنشربوا قهوة مجموعين. اخوت راكم شفتوا دابا ال charge كيفاش كيدوز، غنحاول نسالي الفيديو، الكاميرا غتطفى ليا دابا باش بلا ما يتوقف ليا على غفلة. المهم اخوتي الا كتعرفوا شي واحد بلي راه باغي يدخل لهاد ال domaine هذا، surtout هنا في الطاليان ولا في اوروبا، بارطاجيو ليه الفيديو ديالي.